نسأل الله جل وعلا أن أكون أو نكون خداما لأهل البيت صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق وأعز المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد بن عبد الله. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وأهلك أعداءهم. الصلاة والسلام عليك سيدي يا رسول الله، وعلى آل بيتك الأطهار وأصحابك الأبرار، سادات المسلمين وشفعاء يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا كثيرا. عليكم السلام ورحمة الله. أصحاب السماحة والفضيلة، عليكم السلام ورحمة الله. أصحاب السماحة والفضيلة، إخوتي أخواتي، أيها الحضور الكريم، السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته، وأسعد الله أيامنا وأيامكم بكل خير بذكرى ولادة سيدنا ومولانا إمام المتقين وسيد الوصيين وقائد الغر المحجلين إلى جنات النعيم، سيدي ومولاي وجدي الإمام علي بن أبي طالب صلوات الله عليه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، وسلم تسليما كثيرا. قل للكآبة تنجلي، فاليوم ميلاد الولي، وإذا بليت بنكبة فاهتف ونادي يا علي. تستاهل صلوات بعد. اللهم صل على محمد وآل محمد. قل للكآبة تنجلي، فاليوم ميلاد الولي، وإذا بليت بنكبة فاهتف ونادي يا علي. السلام على من سمي في التوراة بريا، وفي الإنجيل إليا، وفي القرآن عليا. السلام عليكم إخوتي وأخواتي أيها الحضور الكريم، وكل عام وأنتم جميعاً بألف خير. بداية أرفع أسماء آياتي التهاني والتبريكات إلى ساحة قدس سيدنا رسول الله وإلى ولده الإمام بقية الله في الأراضين الحجة بن الحسن صلوات الله عليه وعلى آبائه الطيبين الطاهرين، وكل عام وأنتم بألف خير. بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. نرحب بالشاعر الهلالي والشاعر العبادي، أهلا وسهلا بكما وبالجميع. هلل الكون وأنشد لرسول الله أحمد، صادحا يهدي التهاني بإمام قد تمجد، ونفس الطهر طه وهو قرآن تفرد، هو إشراق حنان، هو نور قد تجسد، وضياء قد تجلى شع من وجه محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل. هذه القصيدة في سيدي مولاي الإمام عليه أفضل الصلاة والسلام، راجيا منه القبول ومن الله جل وعلا، سائلا الله جل وعلا أن يجعلها في ميزان حسناتي يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ولد الأمير بمكة، ولد الهدى، فتبسم البيت العتيق وغردا. ولد الأمير بمكة، ولد الهدى، فتبسم البيت العتيق وغردا، والكعبة الغراء شعت بالسنا،
وذكاء أرسلت الذوائب عسجدا. والكعبة الغراء شعت بالسنة، والشمس أرسلت الذوائب عسجدا، والكون أشرق بالقداسة وجهه، وترنم الصبح المنير مرددا: الله أكبر يا حناجر باركي، وتباركي حي الرسول محمدا. اللهم صل على محمد وآل محمد. جاءت تطوف البيت فاطمة العلا، وتخاطب الرب العظيم توددا، وتقول: يا رباه، أنت خلقتني ورزقتني طفلا سويا أمجدا. هون يا من لأجل محمد ولآله. وتقول: يا رباه، أنت خلقتني ورزقتني طفلا سويا أمجدا. يا من لأجل محمد ولآله أنشأت هذا الكون، يا رب الهدى، هون علي ولادتي. وبحق من صورت في الأحشاء نورا قد بدا، فأتى النداء من الجليل أن ادخلي، فأتى النداء من الجليل أن ادخلي، فالبيت أصبح للإمامة مولدا. حنت وأنت، سلام الله عليها، حنت وأنت والمدار يمينها، مدار الكون، حنت وأنت والمدار يمينها، فانشقت الجدران تهتف بالمدى: ولد الوصي لأحمد وحبيبه، ولد الإمام علي فهو المقتدى. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. من جوف بيت الله شع ضياؤه نورا سماوي الشعاع موردا، فتألقت دنيا الوجود بوجهه، نور النبي مع الإمام توحدا، أنوار قدس أشرقت وتألقت، فزه الزمان بمن أتى وتمجدا. يا توأم القرآن سيدي يا علي، يا توأم القرآن، أنت بيانه ولسانه، والمجد باسمك أنشدا. بينت أحكاما وصنت رسالة، لولاك بعد محمد لم تفتدى، ففديتها والطهر بضعة أحمد، وكذا الزكي بسمه قد كبدا، وفدا حسين بالشهادة دينه، دين الحنيفة حيث نال السؤددا. فسعى إليه المجد طأطأ رأسه ليقبل الجرح الذي لن يخمدا. يا نفس أحمد والوريث لعلمه، باب المدينة بابكم لن يوصدا. يا أول الأمناء، يا نورا سما متألقا بكماله متفردا، أنت الإمام سيدي يا علي، أنت الإمام أبو الأئمة كلهم، ولعز وجه الله خروا سجدا. سبحان رب العرش خالقنا الذي خلق الوجود ليعرفنا ويعبدا، قد كنت للإسلام حصنا شامخا تحمي ذراه، وسيفكم يردي العدا. يا نور أحمد والخليفة بعده، وأبو العدالة نهجكم نهج الهدى، قد صغت نهجا للبلاغة خالدا، غضا نديا بالمواعظ زودا. يا راحم الأيتام، أنت وليهم وإمامهم وكفيلهم نبع الندى،
أنت الوصي، أنت الوصي بنص ربك سيدي، أنت الإمام المرتضى والمبتدى، فيك البلاغة والفصاحة جلجلت، فيك البلاغة والفصاحة جلجلت، فيك المكارم والشجاعة والفدا، ولأنت يا صنو النبي وصهره أصبحت كفءاً للبتولة أوحدا. لولا علي لم يوجد لزهراء كفيل، ولأنت يا صنو النبي وصهره أصبحت كفءاً للبتولة أوحدا، أنشاك رب الكون جل جلاله من نور عزته براك وسددا، شمخت بك الأكوان، شمخت بك الأكوان يا علي، شمخت بك الأكوان، فاض ثناؤها بالخير والنعماء نورا سرمدا، مولاي يا قطب الوجود ورمزه، وإمامنا وشفيعنا والمفتدى، فشعاع نور الشمس منك ضياؤه، من نور وجهك يا علي توقدا، طابت بك الدنيا وطبت بمولد، والكون في يوم الولادة عيدا، طابت بك الدنيا وطبت بمولد، والكون في يوم الولادة عيدا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحسن الله إليك.